حق دكتور، أحيانا الواحد بس بده يحاول يفوت على حالة تأملية، عم بيكون فكره كثير مشوش، يعني جامح وعم بيروح بيسرح لهون ولهون لهون. بس عم بيصير يحاول يدقق على أفكاره لمنه يهديها، عم تلاقيه مثلا ناس صار بده ينام مباشرة، يعني بفوت يا بده ينام يا بده يسرح فكره. فشو الحل لمنه يقدر انه يفوت يظل بالنص، لا هون ولا هون؟ يعني السؤال مش بس إنه صعب جوابه، الحالة نفسها صعب ترويضها. يعني إذا بتروض أنت 100 حصان جامح أسهل بكثير من أنك تروض الفكر. مع ذلك كانت الرياضات الروحية والتأمل من أجل ترويض الفكر. فللإنسان اللي بالبداية من الطبيعي أنه يصير في هيجان أفكار، لأن هيجان الأفكار هي تعبير عن رغبات داخلية وبرامج باللاوعي عم تطلع آخر شيء لساحة الوعي بشكل أفكار. هيك بدنا نعتبر. من ما يعني إذا الإنسان بده يتأمل بده يستخدم تقنيات معينة لإلهاء الفكر اسمها التركيز. هذه التقنيات منها التنفس، لما بتصير تراقب الشهيق والزفير مثل التمرين. هي بالبداية ممكن صعب عليك التركيز، مثل لما بتروح على نادي رياضي بالبداية بتعضل العضلات، بس بعد فترة بتتمرن العضلات، لأن التأمل هو ممارسة لتمرين الفكر على التوازن. فبالتالي بمراقبة التنفس في فائدة للحصول على تركيز الفكر، أو ما يسمى المانترا أو كلمة بترددها. هالكلمة اللي بترددها هي عبارة عن ذبذبة صوتية في إلها طاقة. هالطاقة بتعمل انتظام بالهالة الأثيرية. الهالة الأثيرية لها علاقة كثير مع الفكر. لما بتكون مشوشة، وهي حياتنا لما نيجي لطريق روحي بتكون حياتنا عادة مش منضبطة، فالهالة فيها كثير برامج. من الطبيعي بالبداية انه يصير فيه هيجان بالافكار. هذا الهيجان الفكري هو خروج لهالبرامج او الفقاعات الهوائية اللي موجودة بباطننا للساحة الفكرية، يعني لظاهر الحياة. مجرد ما انك غمضت عيونك، راقبت التنفس شوي بالبداية، او ركزت على كلمة معينة كمانترا، بغض النظر عن اللغة. عادة المانترات عم تكون لها صلة مع مرشد معين أو مع كتاب أنت بتؤمن فيه. بتؤمن بكتاب مقدس معين ممكن تردد منه عبارات. مع ذلك ما عم بتروض الفكر. ليش؟ لأنه التلاوة أو التعبد عم يحرك البرامج الأثيرية اللي فيك، حرك الفيروسات، حرك الفجوات، حرك الفقاعات لتطلع. فهون بدك تكون مثل الشاهد عليها فقط، ما بدك تقاومها. هذه بدك تعتبرها ظاهرة طبيعية، لا تستخدم مبدأ المقاومة، مقاومة الأفكار أو تنزعج منها. بدك تعتبر إنه هي ظاهرة طبيعية عم ينظف الداخل من فجوات دفينة عم تطلع بشكل أفكار. فالمطلوب منك إنك تصير أنت بعالم أسمى منها وتراقب عبورها. تصير هي مثل الغيمة عبرت، ترجع بيجي فكرة ثانية، غيمة عبرت. لا تنغمس فيها وصير كل جوك مزدحم بالأفكار. فقط الآن ظهرت الفكرة، ما انغمست فيها وما قاومتها، رح تعبر بشكل طبيعي. بلحظة معينة من الممارسة للتأمل أو الصلاة رح تحس إنه وعيك قفز لحالة يسموها سمادهي. سمادهي يعني سماء الفكر، أي صمدية بدون أفكار.
حالة اللا فكر هي بداية التأمل. بالبداية أنت عم بتحاول الآن تمرن العضلات. حالة اللا فكر هي من شان تصير تنتقل لحالة من الوعي الأسمى الممتد. مش هذا يعني إنه أنت وصلت لها ما رح ترجع تجيك أفكار. شو السبب تجيك أفكار؟ أولا نظام التغذية في أفكار الآخرين. نظام التغذية عم بيكون فيه دور كثير كبير. حتى اليد اللي بتطبخ الطعام تنقل لك الموجة الفكرية. ثانيا الموبايل، حتى لو ما عم تفتح الموبايل بالأثير في موجات. ثالثا الصحبة، إضافة لطبيعة العقيدة، طبيعة التكوين الفيزيولوجي للشخص. ممكن يكون هوائي، شخص ثاني لما بيكون سمين مثلا الجسم عم بيكون مائي، أسهل بفوت بحالة نعس مباشرة، أسهل من أنه يكون هوائي بصير في هالهيجان أصعب عليه. هي الحالة الفيزيولوجية، حالة كارمية. فإذا للسيطرة إما تقنيات معينة مثل مراقبة التنفس أو المانترا، أو تقنيات التركيز. مثلا تقعد بجلسة مستقيم العمود الفقري، بتراقب نقطة على الحيط، ترسم نقطة تكون بمستوى النظر، بتراقبها ل5 دقائق. بس هيك مجرد مراقبة النقطة انت عم تخلي نصفي كرتي الدماغ واحد، فبطل فيه هيجان أفكار. هي تمرين من تمارين التركيز. أو مثلا بتخلي عيونك يطلعوا على رأس الأنف. إذا مش قادر تشوف رأس الأنف تقدر تشوفه هون، ها هو بالإصبع. ثبات لشي دقيقتين التركيز على رأس الأنف، بتحس بتركيز لما بصير في شواش أفكار وإنت عم تتأمل. الآن هي نصيحة مهمة. وإنت عم تتأمل ومغمض عيونك وصار في هيجان بالفكر، فتح عيونك نصف تفتيحة، يكونوا نصف مغلقتين، وراقب الأفكار. يعني لا تستمر بإغماض العينين، ما في شيء صارم بالضرورة تستخدمه. وبعدين بس ترتاح شوي من هيجان الأفكار، رجع غمض عيونك وتقول بالجو من جديد. إذن هي حالة تمرين للفكر اللي يعتبر أصعب بكثير من حالة تمرين العضلات، ولا بد منها. فهي صعبة أني معك، بس رح يمشي الحال بالإرادة والتصميم.